السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات قناة زيتونة التأمين. طبعا الفترة دي ناس كتير بتسأل عن التعويم، بما إننا داخلين على مرحلة تعويم وفي انتظار تعويم. فناس كتير بتسأل هل التعويم هيأثر على أسعار الذهب؟ ويا ترى مين القائد والمتحكم اللي هيتم عليه تنفيذ السعر في الفترة اللي جاية؟ يا ترى هيكون من نصيب البنك ولا هيفضل من نصيب السوق السوداء؟ قبل ما ندخل حلقة النهاردة خليني أفكرك بس كده سريعا إن قناة زيتونة التأمين من القنوات القليلة جدا اللي بتتكلم عن مجال التأمين كله، سواء تأمين أشخاص أو تأمين سيارات أو تأمين طبي أو تأمين ممتلكات عموما. ولكن مؤخرا أدرجنا 3 قوائم تشغيل بنتكلم فيهم عن خدمات البنوك، وبنتكلم فيهم عن تطورات الذهب وتطورات الدولار. وأتمنى ويشرفني طبعا إن أنت حضرتك بعد ما تخلص حلقة النهاردة يا ريت تدخل تبص بص على القناة، أكيد هتلاقي فيها حاجة تعجبك. ولو عجبك الفيديو ده ما تنساش إن أنت تضغط لنا لايك، ولو ما عجبكش يا ريت تضغط لنا ديسلايك وقول لنا ما عجبكش ليه. اهلا وسهلا بكم مره تانية. زي ما قلنا من شويه ان احنا على مشارف او منتظرين تعويم قادم في خلال الايام القادمه. تلقينا اسئله كتير كلها بتتكلم عن التعويم وعن اسعار الذهب في ظل التعويم، وهل الذهب هيرتفع ولا الذهب هيقل. فلما تيجي تشوف اراء المحللين والتوقعات في الفتره اللي جايه هتلاقي ان هم انقسموا لجزئين اتنين. فجزء منهم بيقول ان التعويم ده هيخفض سعر الدولار في الصاغه وبالتالي هيقل سعر الذهب. طبعا الناس دي املها كبير وكلنا نتمنى ان الرأي ده يكون صح. طبعا دول معتمدين ان البنك قبل ما يعوم هيخفض سعر الدولار في السوق السوداء، وبالتالي البنك هو اللي هيستحوذ وهيكون هو المنفذ في الوقت ده، وبالتالي السعر هيكون مرتبط بيه وهيقل سعر الذهب بناء على كده. لكن في جزء تاني من الناس كان له رأي تاني خالص، بيقول ان دلوقتي سعر الدولار في البنك في فجوة كبيرة قوي بينه وما بين سعر الدولار في الصاغة، وبالتالي لو حصل التعويم في البنك وتحرك سعر الدولار بناء عليه هيتم تحريك سعر الدولار في السوق السوداء، وهيتم التنفيذ في سوق الذهب بأعلى من كده، وهينتج عن كده ان الفجوة اللي ما بينهم دي هتفضل مستمرة لبعد كده كمان. فبعيدا خالص عن وجهة نظري الشخصية او وجهة نظر الناس اللي بتقول ان في ارتفاع والناس اللي بتقول ان في انخفاض، احنا النهاردة معانا ارقام هتوضح لك مدى تأثير التعويم على اسعار الذهب الفترة اللي جاية. طيب مستندين على ايه؟ على التعويم اللي فات والتعويم اللي قبله. وبالمناسبة ان احنا هنا في مصر مش اول مرة نعوم الجنيه بتاعنا، بالعكس ده احنا بقينا خبراء قوي في موضوع التعويم دلوقتي، لان من 2016 لحد النهارده اللي عارف طبعا ان في حصل 4 مرات للتعويم. مرتين 2 بس في عهد محافظ البنك المركزي الحالي حسن عبد الله، والمره الاولى كانت في 27 اكتوبر 2022 ولم يمر شهر ونص وبعد كده حصل التعويم الثاني في 4/1 بالتحديد في 2023. فايه رايك بقى عندنا خبره في موضوع التعويم دلوقتي ولا ما عندناش؟ فخليني بقى قبل ما اقول لك مدى تاثير التعويم على اسعار الذهب، خليني اقول لك النهارده 4 ملاحظات مهمين جدا لازم تبقى انت عارفهم، علشان من خلال ال4 نقط دول انت هيتفتح لك كل المعلومات اللي انت عايز تعرفها حوالين الموضوع ده. اول نقطه فيهم او اول ملحوظه وهي ان التعويم لما بيتم بطريقه مباشره او طريقه غير مباشره. اشرح لنا بالظبط علشان مش فاهمين. هشرح لك الطريقه المباشره في التعويم، وهي زي ما حصل في اكتوبر 2022 الدوله ما خفضتش سعر الدولار قبل ما تعمل التعويم، فبالتالي قامت بالتعويم على طول مباشره من غير ما تقلل سعر الدولار في السوق السوداء. لكن في طريقه غير مباشره ممكن تاخدها الدوله قبل ما بتعوم، وهي ان هي بتفضل ماسكه لجام السوق السوداء في ايديها، علشان لو فلت من ايديها الدنيا هتكون متبهدله على الاخر. فبيعمل ايه؟ بيبدا الاول ان هو يخفض سعر الدولار في السوق السوداء، بعد كده بيبدا ان هو يعوم زي ما حصل في التعويم الاخير اللي هو يناير 2023. كان سعر دولار البنك في الوقت ده 25 جنيه، بينما ان كان سعر دولار السوق السوداء قبل التعويم 38 جنيه، لكن عند التعويم وصل ل 28 جنيه. يعني شايف الفجوة اللي ما بين الدولار في السوق السوداء وفي البنك؟ يعني في 13 جنيه فرق. وبكده تكون عرفت الفرق ما بين الطريقة المباشرة والطريقة الغير مباشرة في التعويم. تاني نقطة معايا او تاني ملاحظة، وهو ان في فرق ما بين التعويم وما بين استقرار التعويم. يعني ايه؟ يعني الدولة قبل ما بتيجي تعوم بتبدأ ان هي تجس نبض السوق الاول،
زي ما حصل كده من اسبوع، الدولة بدأت ان هي تحرك سعر الدولار وبعد كده رجعت تاني، فالناس قالت خلاص التعويم جه، فبيفضل السعر يتحرك للصعود واحدة واحدة لمدة اسبوع او اسبوعين لحد ما بيستقر عند رقم معين، وفي الوقت ده بيكون ده استقرار التعويم. زي مثلا لما بدأ ان هو يتحرك في اكتوبر 2022، بدأ من اول 19.5 لحد ما قرب ل 25 جنيه. وبرضه في تعويم يناير 2024 بدأ السعر ان هو يتحرك لحد ما وصل ل 26.5، واستقر بعد كده ان هو لحد ما وصل لقرب ال 31 جنيه. فانا عايز اقول لك ايه بقى، ان في الوقت ده اللي هو في خلال اسبوعين او اسبوع اللي السعر بيفضل يتحرك فيهم، السوق السوداء بتكون منهارة، يعني بتكون متذبذبة، مش عارفة، مش قادرين يحددوا سعر معين. هم اشتغلوا مع بداية التعويم وعرفوا البداية ايه، لكن مش عارفين ان هو هيستقر لحد فين، ومش قادرين يحددوا سعر معين علشان يربطوه هم كمان. تالت نقطة او تالت ملحوظة عاوزك ان انت تعرفها، وهو ان دولار الصالة او دولار الذهب ده بيتحرك حوالين دولار السوق السوداء اللي هو دولار التنفيذ، اللي هو سواء البنك او السوق السوداء، المهم ان هو دولار التنفيذ بيتحرك حواليه بكام؟ ب3 جنيه فوق او 3 جنيه تحت، في الحدود دي. يعني ان هو طب مين اللي بيكون متحكم في موضوع 3 فوق او 3 تحت؟ السوق. يعني لو في دلوقتي المرحله اللي احنا فيها دلوقتي لو مرحله بيع، يبقى اذا ايه؟ يبقى اذا هيبقى الدولار فوق. لكن لو في مرحله شراء، يعني لو هو بيشتري منك بقى في الوقت ده، هيبقى في من مصلحه التاجر او مصلحه سوق الذهب ان الدولار يبقى تحت، وكلامي ده فوق او تحت على دولار الصاغه، لان من مصلحته في الوقت ده لو هو بيشتري منك ان هو. وعلى فكره يا جماعه في الفتره اللي احنا فيها دي، احنا النهارده تسجيل الحلقه النهارده 12/2/2024، المرحله اللي احنا فيها دي المفروض ان الصاغه دلوقتي فاتحه بقها عايزه تاخد ذهبك. المفروض ان انت في الوقت ده ما تبيعش، ما تخلوش يشتروا منك، لان دلوقتي بيبقى من مصلحته ان الدولار يبقى ايه؟ تحت دولار السوق السوداء ب3 جنيه 4 جنيه، فبياخد منك انت بالفرق ده ويروح يكسب الفرق ده لما بيعمل ايه؟ لما بيروح يبيع الدولار بتاعه او الذهب بتاعه بعد كده، فبيكسب فرق البيع وبيكسب بعد كده فرق تغيير من السوق السوداء كمان. فطبعا في الوقت ده بيكون خسارة ليك انت. فهو عاوز في وقت ما الناس بتشتري منه من المحل يكون الدولار مرفوع، وده اللي معروف على فكرة، وده معظم الاوقات. لكن من مصلحته ان زي ما قلنا ان يكون في وقت ما هو يكون هو اللي بيشتري من الناس، ان يكون دولار الصاغة اقل من دولار السوق اللي عليه التنفيذ، دولار التنفيذ اللي هو سواء السوق السوداء او البنك. رابع نقطة عاوزك تعرفها او رابع ملحوظة، وهو ان ليه دولار السوق سوق الذهب اللي هو دولار الذهب ليه مرتبط كلي وجزئي بدولار السوق السوداء؟ ليه خاصة في الوقت ده؟ لأن دولار السوق السوداء في الوقت ده هو دولار التنفيذ. يعني الذهب هيفضل فوق عند ال 3300 و 3400 لحد النهارده، علشان ايه؟ علشان هو متسعر على السوق السوداء. طب ممكن يوصل ان هو ينزل تحت ال 2500 جنيه و 2400 جنيه والكلام من ده امتى؟ لو الدولار اللي عليه التنفيذ بقى دولار البنك. فالنهارده المسواقي او المستورد لما بيروح علشان يستورد، فبيروح على البنك يطلب منه الدولار، فبيلاقي فيه سعر للدولار لكن مفيش تنفيذ عليه، فبيضطر ساعتها ان هو يخرج للسوق السوداء، وبالتالي بيكون التنفيذ على سعر الدولار في السوق السوداء. لكن لو كان هو لقى في البنك، فكان ساعتها في الوقت ده هينفذ على سعر البنك، فكان هيبقى الذهب سعره اقل من السعر اللي هو عليه النهارده اللي فوق ال 3000. وبالمناسبه المستورد ما يهموش الدولار اللي عليه التنفيذ فين، في السوق السوداء ولا في البنك، هو له اللي يهمه اللي متوفر له. وطبعا اللي متوفر النهارده ايه؟ السوق السوداء هي اللي فاتحه جناحاتها النهارده للناس كلها وبتقول لهم ان انا عندي دولار. لكن البنك النهارده، ويعني بالمناسبه برضو انا مع البنك في نقطه، ان النهارده التاجر لما بيجي يتعامل مع البنك، التاجر عموما اصعب فئه ممكن البنك يتعامل معاها، خاصه في الايام اللي احنا فيها دي، لان الناس برضو التجار يعني في نسبه جشع الا من رحم ربي كبيره. ممكن يروح زي ما بيحصل في الاسواق التانية، الزيت والسكر والكلام ده كله،
بيتحاسب على دولار البنك وبيطلع بره يبيعه على سوق السوداء، وده طبعا هيودينا لمشكله اكبر، وهيكون في تعثر في الحصول على الدولار اكتر من اللي احنا فيه دلوقتي. فيفضل ان هم فعلا مانعين ان الدولار قبل التعويم، قبل ما يحصل التعويم، ان هو يكون مش موجود في البنوك بسهوله. فان شاء الله يكون التعويم من مصلحتنا كلنا والاسعار تنزل، علشان بعيدا عن سوق الذهب، كل الاسعار، كل المنتجات، كل السلع كلها مرتبطه بسعر السوق السوداء. اظن كده كلامي واضح. طيب تعالوا بقى ندخل على نتائج التعويمين اللي فاتوا، علشان من خلالهم هنقدر نتنبأ ونقدر ان احنا نتوقع التعويم اللي جاي هيكون وراه ايه. تعالوا نبدأ بالتعويم الاول اللي هو كان 27/10/2022. قبل التعويم ده بيوم، يعني يوم 26/10/2022، كان سعر دولار البنك بيسجل في الوقت ده 19 جنيه 75 قرش، لكن كان سعر دولار الصاغة اللي هو سعر الذهب في الوقت ده كان بيسجل 24 جنيه ونص، يعني تقريبا في حوالي 5 جنيه اللي هو ما يعادل 20% تقريبا فرق، فجوة ما بين السعر ده والسعر ده. لكن لما جه يوم التعويم، اليوم اللي بعده على طول 27/10، دولار البنك اتحرك بطريقة بشعة لحد ما وصل ل 23 جنيه وربع، وهو ده التعويم المباشر اللي لسه قايلين عليه في اول الحلقة. يعني ما بيمهدش، يعني ما بياخدش خطوات واحدة واحدة، يعني ما بيحركش، لا ده بالعكس، ده هو بيعوم مباشرة على طول من غير اي تاريخ اعلان حتى. طيب في الوقت ده بقى دولار الصالة هل حافظ على الفجوة اللي كانت موجودة قبل التعويم؟ يعني كان في فرق بالظبط، يعني 20%، كان في حوالي 5 جنيه فرق. يعني هل حافظ على الفرق ده؟ يعني وصل مثلا ل 29 جنيه؟ لا بالعكس، ده عكس التوقعات كلها وخالف كل التوقعات اللي الناس كانت مفكراها في الوقت ده، بل بالعكس ان هو وصل ل 25 جنيه ونص، يعني يا دوب اتحرك من 24 ونص ل 25 ونص، يعني زاد جنيه بالظبط اللي زاده. طيب في الوقت ده يعني بالظبط كل الفجوة اللي موجودة ما بين سعر دولار البنك اللي هو 23 وربع لحد 25 ونص، تقريبا 2 جنيه وربع، في الحدود دي بالظبط. اذا نستنتج في الوقت ده ان الفرق اللي ما بينهم دلوقتي اللي هي الفجوة وصلت من 20% نزلت لحد 10%، معنى كده ان دولار البنك هو المتحكم في الوقت ده، وبالتالي هيتم عليه سعر التنفيذ. لان الدليل ان هو لو مش هو المتحكم في الوقت ده كان سعر دولار الصاغة ارتفع معاه بنفس الفجوة اللي كانت موجودة قبل التعويم، لانه في الوقت ده كان هيبقى ولاؤه لمين؟ وهيبقى التنفيذ على مين؟ على سعر السوق السوداء. لكن ده يأكد لنا ان في الوقت ده كان المتحكم والقائد والزعيم هو دولار البنك. وبعد كده بدأ سعر دولار البنك يتحرك كمان لحد ما وصل من 23 وربع لحد 24 جنيه ونص، بينما ان دولار الصاغة في الوقت ده اتحرك من 25 ونص ل 25.75، يعني الفرق ما بينهم بالظبط جنيه وربع. وبكده فضل سعر دولار البنك اتحرك في الوقت ده من 23 وربع تاني لحد ما وصل ل 24 وربع. وفضل السعر بقى، سعر دولار البنك، يتحرك من بعد تاريخ التعويم اللي هو 27/10، بدأ يتحرك بعد كده لحد ما وصل ل 24 جنيه وربع يوم 4 نوفمبر اللي هو 4/11. طب سعر دولار الصالة في الوقت ده هل يا ترى بقى هياخد خطوة ان هو يحسن من نفسه ويحسن من وضعه؟ لا، ما عملش كده، بالعكس ده هو يعني اتحرك لحد ما وصل ل 25 جنيه 75 قرش، يعني كل اللي اتحركوا كام بالظبط؟ تقريبا يعني ربع جنيه. وفي الوقت ده الفجوة كمان قلت، بعد ما كانت 2 جنيه وربع نزلت لحد ما بقت كده بالظبط جنيه ونص. سعر دولار البنك في الوقت ده 24 وربع، وسعر دولار الصاغة سوق الذهب في الوقت ده 25 جنيه 75 قرش. وطبعا في الوقت ده كان دولار البنك هو الدولار القائد والزعيم في الوقت ده، فكان هو اللي عليه التنفيذ، لان طبعا كان بيحقق نفس اللي كان الفرق اللي ما بينه ما بين دولار الصاغة وما بين دولار السوق السوداء، كان هو نفسه اللي موجود، وممكن اقل كمان ما بين الفجوة ما بين سعر البنك وما بين سعر الذهب
في الصاغه. من بعد تاريخ 7/11 لحد يوم 11/11 الاسعار بدات تستقر اكتر، وبدات ان هي الاسعار تتحرك بتاعت سعر البنك من 24 وربع ل 24 ونص. يعني في كده طاقه نور عماله تظهر اهو. وكان اللي مزود طاقه النور اكتر ان دولار الصاغه قل اكتر كمان، فوصل من 25 جنيه 75 قرش نزل ل 25 جنيه و20 قرش. يعني بقت الفجوه اللي ما بينهم بدل ما كانت جنيه ونص وكانت قبلها 2 جنيه وربع، بقت بالظبط حوالي 70 قرش ولا 80 قرش، يعني حاجه لا تذكر. فدلوقتي لو حصل التعويم وان شاء الله يكون نزل دولار السوق السوداء، فلو حصل مثلا التعويم على 40 جنيه ساعتها هيكون الدولار في الصاغه هيكون حوالي مثلا 45 جنيه. لو التعويم على 45 هيكون الدولار في السوق السود في سوق الصاغه على 50 جنيه تقريبا، وهكذا. هيكون الفجوه اللي ما بين الدولار هنا والدولار هنا حوالي من 3 ل 10%. وبكده يتم التنفيذ على اسعار التعويم اللي موجوده في البنوك، ويكون ان شاء الله متوفر كمان دولار علشان المستورد ما يلجأش بره ويروح للسوق السوداء. فيعني انا من وجهة نظري ان اللي البنك عامله حاليا في الفترة دي ان هو منع الدولار، هو منع الدولار علشان لسه ما حصلش التعويم. فطبعا كل الناس مستنية ان التعويم يحصل، لان لو ما حصلش التعويم فهو بص يعني هو بيتعامل مع فئة التجار، يعني لازم يبقى واعي لهم قوي، لان الناس دي ذكية جدا. الناس ديت هو مش ذكاء على قد ما هو ممكن يبقى طريقة مش كويسة ان ياخد زي ما بيحصل في الاسواق التانية زيت ولا سكر ولا اي حاجة، يروح يصرف على الاعتماد بتاعه ياخده من البنك على سعر البنك، لكن يروح يبيع في السوق السوداء ويروح يخزن ويبيع على سعر السوق السوداء. طب وليه بقى؟ ما هو علشان كده مانع ان هو يصرف لحد ما التعويم ان شاء الله يتنفذ عليه. لكن في التعويم الثاني اللي حصل 4/1/2023 الدولة في الوقت ده اتبعت نهج مختلف خالص عن التعويم اللي قبله اللي كان 27/10/2022. عملت هنا ايه؟ اتكلمنا من شوية ان هي خدت نهج غير مباشر في اول الحلقة لو فاكرين، بحيث ان هي تهدي السوق وتمسك لجام السوق السوداء في ايديها. تمام؟ يعني بدأت ان هي تخفض الاول سعر دولار السوق السوداء، كان وصل في الوقت ده لحوالي 38 جنيه تقريبا، ونزل لحد 28 جنيه. الكلام ده كان قبل التعويم مباشرة، وكان ساعتها يعني في اول شهر 12 كان سعر دولار الصاغة على يوم 3 او يوم 5 تقريبا في الوقت ده كان سعر دولار الصاغة بيمثل كام بقى؟ كان 35 جنيه. فطبعا لما دولار السوق السوداء نزل من 38 ل 28 جنيه، برضو كذلك نزل دولار الصاغة من 35 جنيه لحد ما وصل ل 32 جنيه ونص. وده لان كان في فجوة كبيرة سعرية ما بين دولار البنك وما بين دولار الصاغة بحوالي 33%. ففي الوقت ده في ملحوظة مهمة قوي، وهو ان دولار الصاغة كان وصل 35 جنيه قبل التعويم. يعني قبل ما يحصل التعويم كان هو اصلا 35 جنيه. فده اللي احنا هنتكلم عليه دلوقتي. واستمر الوضع على كده لحد ما جه يوم التعويم اللي هو يوم 4 يناير 2023. كان سعر دولار البنك في الوقت ده 25 جنيه، وكان سعر دولار الصاغة 32 جنيه ونص. طيب تم التحريك يوم التعويم من 25 جنيه ل 26 جنيه ونص في البنك. طيب في الوقت ده هل الفجوة دي اللي كانت موجودة ما بين البنك وما بين سعر دولار الصاغة هل اتحركت؟ هل المفروض بقى انه يتحرك معاه علشان يحافظ على نفس الفجوة اللي هي كانت 33%؟ لا بالعكس، ده هو نزل من 32 ونص ل 32 جنيه. وبعد كده فضل سعر دولار البنك يتحرك لحد يوم 10 يناير، من يوم 4 ليوم 10 يناير، لحد ما وصل لكام بقى؟ لحد ما وصل ل 32 جنيه. وبعد كده نزل انخفض لحد 31 30 اقل من 30، وبعد كده ارتفع تاني لحد يوم 20 يناير استقر على 30 جنيه. طب في الوقت ده
دولار الصاغة فين؟ دولار الصاغة اترفع من 32 ل 32 ونص، والدولار البنك 30 جنيه، يعني الفرق ما بينهم كان كام؟ كان 2 جنيه ونص. وده بيكون الفرق الطبيعي اللي ما بين سعر دولار الصاغة وما بين سعر دولار التنفيذ، ايا كان بقى بنك او سوق سودا. وده اللي موجود في الوقت ده عند دولار البنك، يعني كان تقريبا ما بينهم الفجوة اللي ما بينهم كلها على بعضها 8%. احنا بنتكلم ان هي من 3 ل 10%. يبقى اذا القائد والحاكم والمتحكم في الوقت ده هو دولار البنك، لانه هو هيبقى دولار التنفيذ. وبكده هيرتبط بيه ايه؟ دولار الصالة او دولار الصاغة هيبقى مرتبط بيه، لانه هو في الطبيعي بيكون يعني ازيد منه 3 4 جنيه، اقل منه 3 4 جنيه، في الحدود دي. نفس الحكاية، وان شاء الله ده اللي هيحصل لما يتم التعويم في الفترة اللي جاية. لما المستورد هيروح البنك ان شاء الله هيكون السعر المعلن عنه في البنوك هو نفس سعر التنفيذ، وهيقول له يا بنك انا عايز فلوس، البنك هيقول له اتفضل دولاراتك اللي انت عاوزها. وبكده هيكون ان شاء الله هو المتحكم في التعويم القادم. بس هو شرط واحد اللي مش هيوصلنا بعد كده ان شاء الله للسوق السوداء، وهو ان لما يعلن عن سعر الدولار في البنك يتم التنفيذ فوري على طول، ويكون متواجد فيه دولارات. فان شاء الله ده اللي منتظرينه، هيكون متوقف سعر الذهب عالي او اقل على سعر التعويم اللي هيحصل، وعلى الشروط اللي احنا بنتمنى ان هي تكون موجودة باذن الله. اتمنى اكون قدرت اوصل لك المعلومة وتكون فهمت حلقة النهاردة. لو عجبتك الحلقة بقى ما تنساش ان انت تعمل لنا لايك، ولو انت لسه ما اشتركتش في القناة اشترك في القناة وفعل زر الجرس. اتمنى تكون من أسرة قناة زيتونة التأمين. لو ما عجبكش حاجة في الحلقة دي او ما فهمتش حاجة سيب لنا تعليق، ولو عايز تدوس ديسلايك دوس ديسلايك، مفيش اي مشكلة. بس قول لنا ايه اللي ما عجبكش في حلقة النهاردة. اتمنى التوفيق باذن الله، واتمنى ان الناس ما تروحش تبيع الذهب بتاعها في الفترة دي خالص. الفترة دي كل المحلات مستنية الناس بقوة تروح تبيع الذهب بتاعها عندهم علشان يكسبوا فرق العملة. اشوفكم في حلقة جديدة ان شاء الله. كان معاكم وجدي داوود، مع الف سلامة. وبكده اكون وصلت لك الاربع نقط او الاربع ملحوظات اللي انا عاوزك تعرفهم، اللي هم هيفتحوا لك الحلقة بتاعت النهاردة. اتمنى اكون قدرت اوصل لك المعلومة وتكون فهمت حلقة النهاردة. لو عجبتك الحلقة بقى ما تنساش ان انت تعمل لنا لايك، ولو انت لسه ما اشتركتش في القناة اشترك في القناة وفعل زر الجرس. اتمنى تكون من أسرة قناة زيتونة التأمين. لو ما عجبكش حاجة في الحلقة دي او ما فهمتش حاجة سيب لنا تعليق، ولو عايز تدوس ديسلايك دوس ديسلايك، مفيش اي مشكلة. بس قول لنا ايه اللي ما عجبكش في حلقة النهاردة. اتمنى التوفيق باذن الله، واتمنى ان الناس ما تروحش تبيع الذهب بتاعها في الفترة دي خالص. الفترة دي كل المحلات مستنية الناس بقوة تروح تبيع الذهب بتاعها عندهم علشان يكسبوا فرق العملة. اشوفكم في حلقة جديدة ان شاء الله. كان معاكم وجدي داوود، مع الف سلامة.